السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير أصدقائي. فيديو جديد وطريقة لعمل رقم بريطاني لتفعيل واتساب بكل سهولة، طبعا عن طريق تطبيق Text Me. تمام أصدقائي، تمام. هاي مجموعتي على التليجرام. طبعا أصدقائي مثل ما تلاحظوا مجموعتي على التليجرام لتوزيع الأرقام، يا ريت تنضموا فيها، عم نوزع فيها أرقام مجانية للمتابعين. تمام أصدقائي، بس ما تجيني على الخاص تقول لي أعطيني رقم وأنت مجبور وأنت كذا، أنا عم بساعد مساعدة. تمام تمام. نحن هلا اصدقائي رح ندخل لتطبيق ال VPN، هذا هو. نضغط على كلمة اجير بهالشكل، رح ننتظر شوي لحتى يفتح معنا التطبيق. ركزوا معي اصدقائي بالشرح خطوة بخطوة، رح نعلن مسابقة على هالفيديو هذا ان شاء الله. تمام، شوي تاني رح نحكي عن المسابقة للفيديو هذا ان شاء الله. ارجو من الجميع انه ينضم للمسابقة. تمام، هلا اصدقائي نحن رح نختار هذا ال VPN لندن. طبعا رح نختار هذا ال VPN، اخر VPN. تمام، طبعا اذا ما اشتغل معنا هلا رح نقول لكم الطريقه كيف فينا يعطينا الحساب، يعطينا حساب مجاني داخل التطبيق. طبعا ظهر لنا اعلان، نحن رح نطفي الاعلان بهالشكل وراح نتوجه فورا لتطبيق ال Text Me. تمام، طبعا امورنا الان تمام، شغلنا ال VPN. تمام، ورجعنا لهون على تطبيق ال Text Me. تمام، هلا راح نعطي على كلمة get start بهالشكل. مثل ما تلاحظوا ما اعطانا create an account. هلا ايش راح نعمل اصدقائي؟ لازم نحن هلا نمسح البيانات الخاصة في تطبيق ال Text Me وتطبيق ال VPN، نغير السيرفرات. تمام، طبعا انا راح اغير ال server. طبعا لازمنا انه نرجع نعيد فتح ال server، تغيير server. تمام، طبعا وبعدين راح ندخل لتطبيق ال Text Me بهالشكل. تمام، لازم يكون الاتصال عندنا قوي جدا. تمام، نحن بعد ما عملنا هالعملية رجعنا على تطبيق ال Text Me بهالشكل، وراح ان شاء الله تنحل معنا المشكلة ان شاء الله. تمام، راح نضغط على get started بهالشكل وراح نشوف اذا يعطينا create an account ولا لا. ننتظر ثواني فقط وراح نشوف اذا تنحل معنا المشكله. انحلت معنا المشكله، اعطانا create an account بهالشكل وتم حل مشكله عدم ظهور كلمه create an account مثل ما تلاحظوا. هلا اعطانا هيك عدة ارقام، لازم الارقام هي نجربها. راح اجرب انا رقم تفاديا انه مشان الوقت ما بيطول. تمام، وارجع لكم راح اجرب رقم. تمام، بعد تجريب رقم على جهاز اخر. تمام، الرقم هذا طلع شغال، نعطي عليه سماح بهالشكل، وهون نكتب بريد جيميل عشوائي لا على التعيين. اللي عم تواجهك مشكلة عدم استقبال كود التفعيل تابع معي للاخير ولا تقدم الفيديو لانه في كلام مهم جدا جدا لازم تسمعه صديقي. تمام، نكتب هون كلمة سر عشوائية وبعدين هون نختار العمر ونكتب هون ذكر بهالشكل ونعطي على كلمة register. تمام، طبعا نحن اذا وصلنا لكلمة register التسجيل، تمام، بعد الضغط عليه راح يوجهك لواجهة الكابتشا. طبعا احيانا واجهة الكابتشا تنفصل لطريقتين، مرة من داخل التطبيق واحيانا يوجهك لجوجل كروم. تمام، انا هلا اختارني بقلب التطبيق، انت ممكن يختارك لجوجل كروم، هذا امر طبيعي. تضغط على كلمة انا لست برنامج روبوت. تمام، وراح تحل انت الكابتشا. تمام تماما اصدقائي، هلا رح ننتظر شوي لحتى يعطينا الرقم وتنجح ان شاء الله معنا الطريقة باذن الله عز وجل بهالخطوات هاي باذن الله. اصدقائي شيء مهم جدا جدا، طبعا انا بالنسبة للمسابقة راح اختار 3 اسماء من التعليقات. تمام، وراح اسحب منهم 3 اسماء وراح يفوزوا معنا كل شخص رقم امريكي. تمام تمام، هلا اخواتي هذا الرقم هذا هو اعطانا اياه نظامي نفسه 100%. راح نضغط على اشارة ال X بهالشكل ونتوجه لواتساب. طبعا بالنسبة للواتساب في امر مهم جدا هلا راح نحكي عنه، انه ظهور كلمة انا لم اتلقى الكود. تمام، هالامر هذا في تحديث الواتساب. طبعا انا عندي انا مفعل قبل عليه رقم على الواتساب، هذا راح اكبه وراح ناخذ رقم ثاني. تمام، راح اكب الرقم هذا وراح اسجل الرقم هذا اللي بالشرح. تمام اصدقائي نرجو منكم طبعا اشتراك في القناة اذا مانك مشترك، وفعل الجرس مشان يصلك اشعار بكل شيء جديد عم ننزله. وبالنسبة للمسابقات مسابقات مستمرة، ومجموعة التليجرام ارقام مستمرة. تمام، كل يوم يعني راح فيها تنزيل، كل يوم اذا مو المساء الصبح الظهر دائما في تنزيل، على اقل شيء 4 ارقام، 3 ارقام، 4 ارقام، تليجرام و واتساب. تمام، هلا نحن رح ندخل لواتساب بهالشكل وراح نعطي الكود 44 بهالشكل، وراح نكتب الرقم. تمام، طبعا انا مسجل الرقم مثل ما حكيت قبل، انا مسجله في تليفون تاني، راح اسجله هون. تمام اصدقائي، لازم انت تتابع الخطوات خطوة بخطوة. إذا ما أعطاك حساب مجاني أنت لازم تستنى من 3 أيام 4 أيام وترجع تطلب مرة تانية على نفس التطبيق. تمام، إذا أنت أخذ من التطبيق اليوم ما بيصير، ما بيصير، لازم تستنى يومين 3 ليصير معك. أو إذا عندك مستنسخ للتطبيقات، عمل مستنسخ للتطبيقات يمشي الحال إن شاء الله. تمام، نعطي على كلمة التالي بهالشكل. ألم أتلقى كود التفعيل. طبعا أحيانا هون أول شيء يظهر لك 4 دقائق 4 دقائق وساعة. تمام، أنت تعطي تعديل الرقم بيطلع عندك اتصل بي فورا. حلو حلو، هلا اعطانا هيك اتصل بي، ومثل ما تلاحظوا الكود وصلنا 100%. طبعا انا ما راح اخذ الكود اتصال لاني انا عم بسجل شاشة، انت راح تاخذ الكود اتصال. طبعا اذا انت تاخذه اتصال يكون عندك متاكد اول شيء من انك انت الانترنت عندك قوي، تاخذه اتصال ويكون عندك ما عم تسجل شاشة، بيصير تستقبل المكالمة. تمام، طبعا انا راح استنى لحتى يجيني بريد صوتي. هاي اجتني مكالمة فائتة، وهذا البريد الصوتي وصلني. راح اسجل انا الكود اللي بعثوا لي اياه للتطبيق. تمام تمام اصدقائي، يا ريت تكون وصلتكم فكرة طريقة عمل الرقم وخطوات العمل في الرقم، وان شاء الله يكون احسن ارد على اكثر عدد في بالنسبة لمجموعتي على تليجرام. تمام، هلا راح اكتب انا الكود، كتبنا الكود ونتوجه لوين؟ لواتساب ونسجل الكود، راح يسجل معنا النظام 100% ان شاء الله بدون اي مشاكل ان شاء الله. تقديرا لتعبنا اصدقائي، وصلت معي لهالخطوة هي، يا ريت تعمل لايك للفيديو وتعليق، الله يبارك فيكم. طبعا الدعم ضعيف جدا جدا، قنوات اقل منا عم بتحصل على دعم ونحن صفر. عدم تنزيلي للفيديوهات بشكل مستمر هو بسبب هالامر هذا، الدعم صفر، وانا عم بشوف اني انا بستاهل دعم. اذا انتم شايفين عم تستفيدوا يا ريت تدعمونا بلايك وتعليق ان شاء الله لنستمر معكم. طبعا هون نكتب اي اسم ونعطي على كلمة التالي بهالشكل، نضغط على 3 نقاط وعلى الاعدادات، بعدين راح نضغط هون على الصورة الشخصية. مثل ما تلاحظوا هلا راح نضغط هون ونفس الرقم راح نطابقه مثل كل فيديو كالعادة، راح نطابقه مع بعض ونلاحظ انه نفس الرقم 100%. طبعا مشان مصداقية الشرح ما يجي شخص يقول لي قاص الفيديو وجايب غير رقم كذا، كله قدامكم نظام 100%. تمام، طبعا اصدقائي ان شاء الله يكون استفدتوا على الشرح. طبعا بالنسبة للمسابقة لا تنسوا المسابقة هي راح تبلش ان شاء الله من بعد تنزيلي للفيديو ان شاء الله. راح نعلن عن 3 فائزين من التعليقات. تمام، شدنا تحسين كتر تعليقات واعمل لايك للفيديو وتعليقات. تمام، لهون يكون انتهى الفيديو اصدقائي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.